إننا في زمن يسود فيه الجهل بعقيدة الإسلام. أصبحنا نحاور المسلمين كي نقنعهم أن هذه هي عقيدتهم، وهم يقصدون أن هذا اليوم الذي هو 25 ديسمبر أو بعض الطوائف الأخرى تقول 7 يناير، أي هذا اليوم ولد فيه ابن الله، هكذا يعتبرونه. نعم، نحن نؤمن بالمسيح عيسى عليه السلام وهو نبي ورسول من عند الله وعبد الله، لكن إيمان نبي غيرهم، فهم لا يعتقدون أنه عبد لله ولا رسول، هم يعتقدون في هذا اليوم ولد ابن الإله، ينسبون لله ولدا. دعوني أن أسألكم هذا السؤال: لو رأيتم في الشارع شخصا يسب الله سبحانه وتعالى، هل ستقول له وتهنئه بسبه هذا وتقول له هيا بنا لنحيي هذه الذكرى كل عام ونحتفل بها؟ قطعا ولا شك الإجابة منكم جميعا لا. والذي يقول أن لله ولد هذه شتيمة ومسبة لله عز وجل. والذي قال هذا الكلام الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي الصحيح. يقول الله سبحانه وتعالى في الحديث القدسي: يشتمني ابن آدم وما ينبغي له ذلك، أما شتمه إياي فقوله إني اتخذت ولدا. إذن الذي يقول أن لله ولد هذا يشتم الله سبحانه وتعالى وينسب لله ما لا يليق. طيب هم يحتفلون بذلك، لكم دينكم. فالله سبحانه وتعالى يخبرنا: تكاد السماوات أن تنشق والجبال تهد والأرض تنشق أيضا بسبب عظمة هذا القول والمنكر العظيم في هذا القول. ثم نذهب نحن ونحتفل بهذا حتى التهنئة. مثلا هناك من يعيش في بلاد يعيش فيها النصارى، تريد أن هنئه بالزواج، تزوج، له مبارك عليك في الزواج لا بأس. هنئه إذا اشترى سيارة، هنئه إذا نجح في الكلية، في المدرسة، في أي مناسبة اجتماعية. حتى العزاء قال العلماء يجوز أن تعزي غير المسلمين بألفاظ لا يوجد فيها الاستغفار والرحمة، لكن تقول له البقاء لله، إنا لله وإنا إليه راجعون، الله يصبرك، هذا يجوز أن تقول لغير المسلم بألفاظ الاستغفار والرحمة. لكن نحن نتكلم هنا عن التهنئة الدينية، لأن هذه مسألة عقيدة. نحن حينما نهنئه نقول له كل عام وأنت بخير ولميري كريسمس، يعني أنا باركت له هذا اليوم الذي اعتبره الله عز وجل. يعني يقولون هذا اليوم يوم ولد فيه ابن الله، اعتبره الله عز وجل هذا اليوم ويوم مسبة لله عز وجل. علينا كمسلمين أن نحذر وننذر. وهنا يحضرني قول الله عز وجل الذي قال: وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا.